فاطمة، هاليوم نعز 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 فاطمة، بالدموع نعذبت خير الملا، وريتها تحضر اليوم الكربلة، بالدموع نعذبت خير الملا، وريتها تحضر اليوم الكربلة، شوف يا جثة طريح على الفلا، شوف يا جثة طريح على الفلا، وتشوف العيال تنوح بلاحمة، هاليوم نعز فاطمة، هاليوم نعز فاطمة، هاليوم نعز فاطمة، ينفجع والله قلبها ينفجع، تنسى طاحت محسن وكسر الضلع، ينفجع والله قلبها ينفجع، تنسى طاحت محسن وكسر الضلع، من تشوف حسين راسه منقطع، من تشوف حسين راسه منقطع، والجسد مطروح تخر من الدماء، هاليوم نعز فاطمة. مرة أخرى توشحت كتائب سيد الشهداء برداء العز والكرامة بالدفاع عن أشرف المقدسات في ريف دمشق، وذلك لإدراك المصالح العامة للمجتمع الإسلامي، حيث تخندقت كتائب سيد الشهداء ضد أعداء الحق والتكفيريين والوهابيين المدعومين من عملاء دولارات الذهب الخليج الخونة